عايز مثلا؟ ده هدندوي؟ لا، أتمن. أتمن؟ طيب الفرق شنو بين البيجا والأتمن والهدندوة؟ والله يا أخي الأمر البيجا، لكن في الأتمن وفي الهدندوة وفي البشارين والميلق. أربعة أجناس. أيوة. أربعة. أيوة. كلهم اسمهم البيجا. كلهم البيجا، أيوة. طيب كلهم لما يقولوا السلام، واحد داير يسلم يقول شنو؟ دبيوة. دبايوة؟ دبايوة يعني شنو؟ بالعربي. بالعربي يعني كيفك. كيفك؟ أيوة. وطيب ايتنين يعني شنو؟ اثنين أهلا. أهلا؟ أيوة. طيب السلام عليكم، السلام عليكم عديل. واحدة. يعني السلام عليكم في اللغة العربية ها في واحدة، أيوة. كلهم واحد. أيوة. أيوة كلام جميل. شكرا جزيلا.